السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ النهارده فيديو جديد ووصفه جديده حلوه قوي. تنفع فطار، تنفع سناكس في نص اليوم، تنفع عشاء لو عاملين حميه غذائيه. لو اول مره تشوفي قناتي، انا شيرين، واتمنى تعملولي لايك وشير وسبسكرايب. يلا نروح مع بعض نشوف المقادير. اول المكونات اللي انا هستعملها هي كتير شويه، بس هتبقى حاجه حلوه قوي في الاخر. اول حاجة هنا انا عندي شوفان، ولكن شوفان الحبة الكاملة، مش الشوفان اللي هو اللي بيطبخ ده. لا، ده شوفان حبة كاملة. يعني لو هتجيبيه من عند العطار تقوليله كده، او بيتباع منه اكياس. معايا بقى الطبق ده فيه ايه؟ فيه نص كوباية من السوداني، ونص كوباية من اللوز، ونص كوباية من البيكان. تمام. البيكان ده اللي هو نوع معين، حاجة كده عامل زي يعني الجمل، بس ايه يعني نوع تاني. ومعايا ربع كوباية من السانفلاور سيدز، او اللي هو عارفين اللب السوري ده، البذور بتاعته. تمام. ومعايا كمان البامبكن سيدز، اللي هو اللب الابيض، برضو البذور بتاعته ربع كوباية، وربع كوباية من البندق، وربع كوباية من جوز الهند. ومعايا كمان نوعين من الزبيب، ونوع من البرز ونوع من الزبيب. انا يعني استعملت زبيب يكون غامق. ومعايا كمان كان ربع كوباية من الكوجي بيرز، او جوجي بيرز، حاجة كده يعني. ومعايا طبعا عسل نحل وزيت جوز هند. ممكن نستبدل زيت جوز الهند بزيت نباتي عادي، بس انا كنت عاملاها اكتر صحية، فعشان كده استعملت زيت جوز هند. اول حاجة انا هعملها هنا ان انا هجيب اللانشة بتاعتي واقطع المكسرات، اقسمها بس نصين. انا مش عايزة افرمها عشان احس بطعمها كده واحنا بناكل. لو اتفرمت هتتفرم ناعمة، وانا مش عايزة ده. بصوا، يعني انا بقسم تقريبا كل واحدة نصين. هو ده الحجم اللي انا عايزاه، او الطريقة اللي انا هعملها. هجيب بقى البولة بتاعتي وهحط 4 كوبايات من الشوفان. واتفقنا ان هو شوفان الحبة الكاملة. حطيت 4 كوبايات بالكوبايات المعيارية زي ما انتوا شايفين كده معايا. وهحط السوداني بقى والسيدس اللي معايا دي، وجوز الهند اللي هو لب القرع ولب السان فلاور اللي هو اللب السوري. وحطيت المكسرات اللي احنا عملناها كده مع بعض. بصوا، انا بحاول اخد القطع اللي فوق، مش باخد، بصوا يعني هتاخدوا بالكم دلوقتي، مش باخد الفتافيت دي، لا مش عايزاها. وهبتدي بقى. بصوا، عندك بقى موضوع الفانيليا ده اختياري، ممكن تحطي فانيليا سايلة او فانيلا اللي هي الاكياس دي. انا بفضل الاكياس فحطيت منها. وهنقلب الخليط دوت، وطبعا ما ننساش رشة الملح. هنا بقى هحط العسل والزيت. هنا انا حطيت الكوباية اللي معايا دي ربع كوباية، فهحط منها 2 من الزيت و2 من العسل. لو حسيتي ان المكونات بتاعتك ما خلتش الخليط لسه ممتزج ببعضه، ممكن تزودي شوية وشوية، يعني معلقة ومعلقة، مش هنزود اكتر من كده. هنا انا حطيت زي ما انتوا شفتوا معايا كده، حطيت العسل وحطيت الزيت. وبرضو بكرر ان انا ينفع استعمل زيت نباتي مش زيت جوز هند، بس زيت نباتي يكون ريحته حلوة، ويعني ملوش ريحة وحشة يعني. تمام. هاخد الخليط ده بقى اسيحه بس شوية كده في الميكرويف، وعشان الزيت ما يبقاش تقيل، سوري عفوا، العسل. وبرضو ما نسيتش رشة الملح. قلبت بقى الخليط بتاعي دوت بسرعة كده، يعني احس ان الزيت دخل مع العسل كده، تداخلوا مع بعض، وبعدين هصبه على الخليط بتاعي وهنقلبه. لازم اقلبه كويس جدا جدا جدا، عشان احس ان كل حباية من حبوب الشوفان كفرد كده بالخليط اللي انا حطيته، غطيتها كويس قوي. بجيب بقى صاج بقى او صينية، اي حاجة متوفرة عندك. ده كان صاج 30 في 40، فردت فيه الخليط بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. وبعدين دخلته الفرن على درجة حرارة 170.
انا عن نفسي شغلت الشوايه بس ما شغلتش من فوق وتحت، بس كنت واخده بالي منه كويس قوي عشان اوصل لدرجه ان هو يتحمص بس ما يتحرقش. ونخلي بالنا ان انا بطلعه كل شويه كده، اما بحس ان اخد طبقه من اللون الذهبي بطلعه اقلبه وارجعه الفرن تاني. يعني انا في التوقيت ده طلعته قلبته ورجعته الفرن تاني عشان ياخد اللون ده. درجة اللون دي زي ما انتي عايزة، بس زي ما قلتلكوا اهم حاجة ان هو يتحمص وما يتحرقش. اخر حاجة بحطها هي البيرز اللي هي التوت المجفف او الزبيب، لان الزبيب لو دخل معايا الفرن هيتنفخ كده وبعد كده يرجع يتحرق ويجلد ويبقى طعمه وحش جدا. كده احنا المفروض خلصنا، وممكن كمان نضيف شوكولات شيبس لو عايزين، بس الشوكولات شيبس بقى بضيفها يعني لو حاجة زيادة بقى للولاد الصغيرين. بضيف بقى الشوكولات شيبس لما الخليط بتاعي يبرد تماما، عشان انا مش عايزة الشوكولات شيبس تسيح، فبستنى الخليط يبرد خالص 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 وبعدين بضيفه. طبعا دي وجبة حلوة قوي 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 للولاد لو اديناها لهم، يعني فيها شوفان وده نوع من القمح وفيها مكسرات وفيها زبيب، يعني فيها حاجات حلوة قوي. ممكن نعمله باكتر من طريقة وهقول لكم الطرق اللي احنا ممكن نعملها بيه، سواء لبن او زبادي. اتمنى وصفتي النهاردة تكون عجبتكم، ومع السلامة.